السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ياسين رجب، ورجعنا لكم بفيديو جديد من لعبة بيتزا. اللعبة الترند اليومين دول على فيسبوك وانستجرام والتطبيقات دي يعني. فاحنا ان شاء الله النهاردة هنلعب بقى اللعبة دي. المهم دوسوا بس، المهم اضغطوا على زر الاشتراك علشان 60% من المشاهدين مش مشتركين. دوسوا لايك على الفيديوهات، ولو عاوزين السلسلة دي تاني ابقوا اكتبولي في الكومنتات من سلسلة اللعبة دي يعني. ويلا نبدأ. اوكي، هو بيقول لي الاول حاجة الرجاء ادخل عمرك عمري بس اوكي. ده محل البيتزا قدامي ده ولا ايه؟ محل البيتزا بتاعه. بيقول لي متجر بيتزا اخر، هل تحاول ان تخرب منطقتي؟ هل تعرف على الاقل ما تفعله؟ ايوه كان ذلك بلاغا يا صاح. دعنا نراك على الاقل تصنع بيتزا بالجبنه عاديه جدا، فقط 6 شرب صلصه وجبنه. ده العدوي هو اللي بينفعني. تعالى، دي صلصه طماطم. بيقول لي لا تبالغ، عشان كده ماشي. بس نعمل نفس الشيء في الجبنة. ماشي، هشيله كده. ايه، لا انا مش عاوزة اسرع. اقطعه 6 شرايح. تمام. نجيب ده كده، نعمل كده كده 6 شرايح. احط بقى في لسه تمام. ممتازة، دي اسوأ بيتزا رأيتها في حياتي لن تكون ابدا فرق. روح يا عم روح. يفتح في هذه المنطقة. يمكن تجربة بيتزا الجبنة الخاصة بكم. نكتر مصاريف عن 7 جنيه عشان نطلع اليوم ده بمكسب. مصاريف لغاية دلوقتي الجبنة. رائع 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 رائع، بلا شك افضل بيتزا سنوكتها على الاطلاق. تسلم. اوكي، وكيف الحال؟ سجل امور بسيطة مع الاعتداء عجين في الفرن بدون اي دخول. يجب عليك انت كويس؟ انت ماشي. وانا بسمع ان الطلبات غريبة بس مش للدرجة دي يعني. بيقول لي بيبروني من غير
من رابطة بيتزا العالم، أردنا أن نرحب بك في عالم البيتزا الرائع. هنا ماي باد تمام، حيث تسعى المنافسة لربح الجوائز التي تساعدك على تنمية أعمالك. استمتع معنا. يا رب بقى نكون كسبنا حاجة كبيرة يعني. الدخل حلو، هو الدخل كله بتاع النهاردة 44. البقشيش كان 6 جنيه، يبقى كده احنا خدنا كام؟ 50. واستعادة الأموال محدش عايز يرجع فلوس. واللازم المستخدمة 10 جنيه، يعني كسبنا 39 جنيه. حلو. بص في بيبيروني هنا في اشتراكات. ده بص في سجق هنا، في فطر وفي زيتون وفي بصل وفي فلفل. حلو. اليوم اللي بعده كلمة مطعم لا تحتوي على كلمة بيتزا فيها. يا راجل، يا ماذا يجب أن تعتمد وعلى من يقع اللوم؟ الجواب قد يفاجئك. في أخبار أخرى مع اقتراب مهرجان المكونات الأربعة مع الرعاة المواطنين أطبقهم بنكهة اللي هو أنا نرحب بهم في عالم البيتزا. اللهم رحبوا نشوفوا اللي يشتري طبعا. بيتزا الجبن رائعة، ولكن اللي تنضم في البطولات الكبيرة عليك إتقان اللحوم المعالجة، وملك اللحوم المقدسة هو بالتأكيد البيبروني. أنا بقول غلط. القناة عملية تأتي مع الجبن والصلصة مبتدئ في شحنة سوالة. أريد أن أرى شريحة صغيرة. 10 جنيه. طيب أنا معايا 82، هديها لك أقل من 10. كسور تخليها. ماشي. وزعت عليها كلها صلصة وجبنة اهي. احط بقى عليها كلها جبنة عشان تفرق البيبروني. إضافة المكونات عملت 12 جزء خارجي و16 بالداخل. يندرج أيضا مع أكل المكونات اللي هو علامات فيها. صعب شوية لكن تمام. البيتزا المعوقة أنا مش هصرف مننا عشان مظلموش. هو دفع 10 جنيه وأنا كان معايا 82، يبقى احنا صرفنا النهاردة 6. ده لسه لما نقطعها. تفتكروا بقشيش الراجل الخصم ده يديني بقشيش؟ دي بيتزا حقيقية. ده انت كل تاني يا عم. امشي كتكنيل. هل حصلت التو على هذا البيبروني الطازج؟ يبدو انه رائع للغاية. يمكنك اضافتها على البيتزا من اجلي. اكيد دفعت 10 جنيه برضه.
التابلت عمال يعمل زوم. لا ده الانجاز بيتزا جبنة وبدون صلصة. ليه؟ الراجل اتحكم من وصول الجبنة إلى الحواف حتى. تمام. يعني هي عاوزة جبنة، يعني هي عاوزة جبنة بس. عاوزة جبنة على الحواف. نسيت البيتزا بتاعتي بالحسابات الهندسية ونظريات في هذه انت ايه يا جماعة؟ انتوا بتقولوا كلام غريب اوي. ما علينا. بيتزا وحاجة من الفضل. لخبطوني. انت عاوز بيتزا بالبيبروني، صلصة وجبنة وبيبروني. عاوز صلصة وجبنة وبيبروني. صعب اوي انك تحطها كأنها تحط الجنب دي جد بالغلط. تمام يعني. اوكي في حاجة هنا. ده اللي هو طلب يعني. البيبي الكرتونة والدال. يا جماعة هبطلوا حاجة. انت عارف اي شيء طعمه ألذ من بيتزا بيبروني؟ لا. خلاص كده بيتزا عادية. دفعت 10 جنيه عدد. دفعت 10 يلا بيتزا عادية. مش عاوز ايه تاني. يا جماعة انت اللي قلتي ايه في ايه يا جماعة؟ في اللي بعده. يعني يمكن طلب اكثر من شيء واحد هنا. اريد 2 بيتزا بالجبن تناولها مع عائلتي. من فضلك قم بتقطيع كل بيتزا ل 8 شرائح. انت عاوز 2 بيتزا؟ هو قال ايه؟ يعني هو عاوزة مش عاوزة بالبيبروني ماشي. انا حطيت الجبنة
مكاني المفضل لتناول البيتزا. تسلم. تعالوا ما تشوف الانجازات. المحل قفل. تمام. اليوم التاني عاوز بقى تجيبني التسويق البيتزا دي خارج يروج للمحل. 250 جنيه غالي بس هحوش. الأخبار. هل ستقول ذلك؟ اكتشف العلماء أن الجبن يحتوي على مادة كيميائية شائعة في معدة البقر. أنا عاوز ألعب بقى. يلا عاوز ألعب. هو بص طولي والطوي. انت تاني؟ قد اغلق. هل تقدمون حتى بيتزا النصف والنصف؟ لا والله مش بنقدمها. اقول له لا ما بقدمهاش. الناس مترددون ايها المبتدئ يا فلدي، دعهم يخلطون ويختارون. لو نرى كيفية تقسيم هذه البيتزا. اسمع، نصف جبنة ونصف بروني. انا مش عارف بتعمل ازاي دي. ماشي. طب بقول لك يا خلينا نجري ونشوف كتاب الوصفات. عاوز بيتزا النصف والنصف، لحم بيبروني اهي. فين بيتزا النصف والنصف يعني؟ ازاي يعني؟ انا ههبط بقى وامر لله. نصف جبنة ونصف بيبروني. ماشي. نصف جبنة ونصف بيبروني. مش عارف احط اللي عليها. مساء الخير. من الجميل معرفة انك تقدم بيتزا النصف والنصف. هل يمكن الحصول على بيتزا نصف جبن ونصف بيروني 6 شرائح؟ ماشي. كده هيقول لي بيتزا لحمية بيتزا نباتية فكده. عشان انت حبيبي بس. كانت عليك في الحفاظ خطوط لك زي البيتزا اللي كلمة بحثت فيك. مش عارف انت بتقول ايه يا عم. هنجي الحصول على بعض اللحوم على البيتزا الخاصة بيه. لا تنسى اضافة الصلصة والجبن ولا حاجة لتقطيعها. دفع كام بقى؟ دفع 10 جنيه. يعني هو عاوز عادية بس ما قطعهاش. ماشي. بيتزا جبنة اهي واحط عليها لحمة اللي هي بيبيروني والله اسمها دي.
اوكي نستنى بقى الفرن. جبنا في المطعم البيتزا الذي يقابلنا. ماشي يا ست، احطلك صلصة ولا لا؟ واحطلك صلصة. لا هو اوفر اللي انا ما حطيتليش، بس نعمل ايه؟ حاسس ان في الدور ده انا هخسر فلوس عشان الراجل اللي زعل ده. مش عارف زعل ليه، يمكن عشان حطيت جبنة في نص البيبروني. غني لي يا بيتزا. ماشي، انا لما اجي البيبروني فقط دع البيبروني على العجين وادخلها الفرن. ماشي تمام يعني. مش عارف انت طلبت فلسف عاوزة بيتزا النصف والنصف جبنة وبيبروني. انا بقى مش هتخدع، هحط البيبروني الاول على النص ان كده، مش هحط جبنة على النص التاني عشان انتوا بتزعلوا. ممكن احطلك واحدة بيبروني هنا زيادة. اوكي استوت. عاوزين اقطعها 4 شرايح، دي اول شريحتين ودي تاني شريحتين. شفتوا المشكلة اني كنت بحط الشحن فضلك انا جاية جدا. شكرا لك. عفوا المحل قفل خلاص. ماشي اليوم التاني، يا رب اكون كسبان محدش رجع امواله. ايوه بس كسبان اقل. ماشي السجق اهو، اشترينا السجق زينة زينة للتابلت يعني. يا ده بالجواهر. مش عاوز انا جهاز المحاسبة، عبوة البقشيش مفيش غيرها اصلا. الزينة الزينة صبار يعني. جهاز لعبة دودو. ايه دودو دي؟ جهاز لعبة دودو. دودو. جهاز لعبة جامي. احنا هنفتح سايبر ولا ايه؟ كنت قلتولي طيب كنت افتح لعبة ستريم لايف سيميليتور اللي ان شاء الله ناوي اللي انا العبها قريب قوي. اوكي في حاجات هنا ممكن نشتريها يعني. خريطة مترو مدينة البيتزا، ملصق فتى البيتزا. لا انا عاوز احوش عشان اللي هو الراجل اللي بيجي يقعد لابس بيتزا وبيرقص ده من محل الترويج ده. انا ما بحبش الاخبار، مش عاوز انا اعرف اخبار. تمام ليس لدي اي مال ولكن ساعطيك هدية خاصة مقابل بيتزا على حسابك. ماشي يا حاج. مش هتديني هدية خاصة. ماشي هديها لها بالجبنة بقى وخلاص. الناس اللي عمالة تاخد بيتزا ببلاش دي.
لما نشوف الهدية ايه. يعني هو اول مرة ادوني تابلت، بعد كده بقى مش عارف بقى اقطعها لك. هما شالوا العلامة ليه؟ ده كده بقى انا هتصرف لوحدي، فانا من كرم اخلاقي وذوقي هقطعها لك. شايفة انا قطعتها 8 تقريبا. اشكرك يا سينا زي لاجلك. هي ايه بقى؟ لم وصية اليوم يعني كنا نفعل ذلك. ادتني نبتة. دي هتطلع لي ايه بقى؟ هتطلع لي ايه يعني؟ هتطلع لي تفاح دي يعني احطها على البيتزا ولا ايه؟ التفاح بتحط على البيتزا. لا تنسى ان تفعل ذلك كل يوم، سوف اراك في وقت لاحق. تمام. انتي اصلا عاملة على راسك نبتة. أرغب في عمل نصف بيروني ونصف سجق، لكن كل ذلك بدون جبن. تمام. أهو ده الطلب الصريح أهو. كل ذلك بدون جبن. ثواني بس شوفي. نصف بيبروني ونصف سجق اهو. تمام. نجيب البيبروني كده اهو، السجق كده. اوكي. وهنا ولا اقول لك خلينا نزود لها سجق. حط واحده بيبروني زياده. مش عارف هي دفعت كام بس تمام يعني. عاوزين اقطعها لك ست. ادي 2 ادي 4 ادي كده. دول كده 4 يبقى كده 6. كده 6. نعم بالفعل. هو حط البقشيش على فكرة. بص ده برطمان بقشيش. قدم لي بعض السجق بدون صلصة، يعني عجينة على كده يعني على طول. ماشي. ولا احطلك جبنة ولا ايه؟ مش عارف. هحطلك جبنة. هو ما قالش بس تمام يعني. قال سجق بدون صلصة. هو قال بدون صلصة بس ما قالش بدون جبنة. اقطعها لك 6. ماشي كده كده وكده 6. بتعجبك. تشغل موسيقى النصر فقد حصلت على البيتزا الرائعة. تسلم والله. في السجق جبنة وصلصة وسجق. ماشي. سجق بيبروني. بص ده بقى ايه داخل ايه جعان ومش في باله اي حاجه. قال لك بيبروني. تمام يا اسطى. ايه بيبروني دي بس؟ انا بقى انا بنطقها غلط يا جماعه قولولي. يعني انت عاوز مثلا كده كده وكده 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 صح كده بيبروني. ماشي. يا رب انت يا رب الراجل الرزل ده بيقول بيبروني. ايه بيبروني دي على طول كده؟ طب قول لي اي حاجه طيب يعني كده يعني. اقطع لك 6 حاضر. اقطع لك دي كده اول حاجه وكده وكده. عارف انهم مش متساويين وانت اصلا بلاش تاني هنزيه حقيقي. لا كده وكده. انا على نصف بيروني ونصف سجق. لا نصف بيروني ونصف سجق. اوكي يا جماعه اعملوا لايك واشتراك ما تنسوش، عشان اللايك ده بيدعمنا جدا احنا كجيمنج عموما. اوكي. استني البيتزا تطلع. تمام كده كده. تسلمي والله. طيب اليوم خلص. دي هتكون خلاصة المقطع. اعملوا لايك واشتراك، ولو عاوزين جزء تاني هتعملوا ايه؟ هتكتبوا لي تحت في التعليقات الجزء التاني بسرعة زي كده ما الناس بتكتب يعني الجزء التاني بسرعة. بس بعد كده انا هعمل لكم الجزء التاني من اللعبة دي. برضو اعملوا لايك واشتراك. عاوزين نوصل الفيديو ده 20 لايك. وسلام.